السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب عاملين ايه؟ بصوا يا جماعة، بسرعة كده وباختصار اتوسل اليكم، ابوس ايديكم وحياة اغلى حاجة عندكم، وحياة رسولنا الكريم، وحياة سيدنا محمد. محد يقلب الفيديو، محد يحول على الفيديو، محد يجري الفيديو. ابوس ايديكم تتفرجوا على الفيديو للاخر. الفيديو ده حاجة حلوة قوي، هيشرح قلبكم وهتحسوا ان انتم مرتاحين وهتحسوا ان في عمار في الدنيا. نبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. احنا رايحين فين يا حبيبة؟ احنا رايحين مشوار. المشوار ده هتعرفوه من عنوان الفيديو. المشوار ده مشوار خير، من أهل الخير لأهل الخير. هو ده العنوان اللي أنا حبيت أقوله وأكتبه على الفيديو بتاعي. بتمنى من ربنا إنكم تجبروا بخاطري وتتفرجوا على الفيديو ده. الفيديو ده مش تباهي، الفيديو ده مش رياء، الفيديو ده مش أي حاجة وخلاص. نبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. احنا هنا بنتكلم، وكنت بتكلم عن الفيديو وبتكلم أنا بعمل ايه و... وايه اليوم هيمشي معايا ازاي. دلوقتي كلكم هتعرفوا انا بعمل ايه. انا مع الرسول الا البلاغ. يمكن ربنا قدرني ان انا اشترك في الفيديو دوت بمجهودي، بحاجة بسيطة، بمقدرة قليلة، بس كنت فرحانة جدا جدا وانا بعمل الفيديو وكنت مبسوطة. دي امانة كان حد عايز يوصلها وانا اقترحت عليه ان انا اوصلها في المكان ده. كنت انا صاحبة الفكرة ان الحاجة دي تروح للمكان ده. تمام. احنا عندنا هنا زيارة لحلوة قوي، لمكان جميل جدا. مش عارفة اذا كان ينفع ان انا اقول ولا لأ، بس عايزة اقول لكم ان صاحبة الفيديو او صاحبة الزيارة هي نزلت نفسها الفيديو وانا طالعة فيه والمشوار اللي انا روحته طالع فيه، فكده كفاية ومش من حقي ان انا اتكلم. حتى كمان يعني انا ما كانش ينفع ان انا اقول او اتكلم عن الموضوع ده. في ناس بتقول حرام وفي ناس بتقول حلال، فانا مش عارفة اذا كان ده حرام ولا حلال. بس لو هو حرام ما كانتش الناس عملت له فيديوهات وطلعته، والناس عملت مبادرة ومبادرة ومبادرة. بس يا ريت اللي بيعملوا المبادرات ديت يعملوا بيها، بلاش ان احنا يعني نزود الموضوع قوي. انت في امكانك عملت خير، ممكن تبين الخير ده. معلش انا عندي كحة من امبارح والشرقانة معرفش ليه كده. هنا انا مش هتكلم، انتوا شايفين كل حاجة بعينيكوا، شايفين انا عملت ايه. انا جايبه الفراخ ومنضفاها كويس. الفراخ دي مش هسلقها، الفراخ دي هنعملها صينيه زي ما انتوا شايفين كده. وهنتكلم واحده واحده. واحنا بنتكلم على الاكل هقول لكم باستفاضه انا قصدي ايه. تمام. هنا لميت الكبد والقوانص كلها، ومسكت عندي حوالي كيلو بصل، وعندي حوالي كيلو طماطم قطعتهم جوليان، وحطيت عليهم كاري، حطيت عليهم بهارات فراخ، حطيت عليهم فلفل اسود، توم باودر، بصل باودر، شوية من البهارات اللي انا عاملاها. عاملة كباب صيني، على عاملة حبهان، على عاملة ورق لورا، وعاملة كمان عليهم فصين 2 قرنفل، وطحناهم جامد جدا جدا، ونخلاهم بالمنخل ومنعماهم. يعني عملتهم في الكبة ونعمتهم وحطاهم في برطمان. بستعمل منهم كل أغلبية الأكل بحط منه على حرف المعلقة الربع كده، لأن الكباب الصيني بيبقى لونها غامق شوية، فممكن الحاجات الفواتح اللي زي دي تغمقها لك. تمام. مسكت نص الخليط حطيته تحت في الصينية، وحطيت الفراخ بتاعتي، وهبتدي ان انا احط النص التاني.
اللي انا بتكلم عليه ان حابب ان انت تبين الخير بتاعك بينه، بس بلاش بالوسع. يعني ما تنطش الاستك على الاخر، حاول واحدة واحدة. مش بنتكلم على اصحاب الدار، صحاب الدار لازم يعملوا كده علشان خاطر يعرفوا الناس اللي بتجيب زيارات للدار حاجتهم بتروح فين. دكتورة سمر بتقول انا بنزل فيديوهاتي على قناتي علشان الناس تعرف حاجتها بتيجي ازاي وبتحصل فيها ايه. عايزة اقول لكم كمية الادب، كمية الاخلاق، كمية التربية، حاجة كده عالية. بتعمل كل حاجة بإيديها، بتخدم الناس دي بإيديها، بتغسل، بتنشر، بتشيل زبالتهم، بتغير لهم هدومهم، بتقصف لهم ضوافرهم، بتعمل لهم كل حاجة. أنا أسمح لنفسي إن أنا أتكلم عليها هي علشان ده شفته بعينيا وأنا اتكلمت معاها وحسيت إن أنا لما أتكلم الموضوع عادي. لكن ما كانش ينفع إن أنا أسمح لنفسي إن أنا أتكلم مع أي نزيل من النزلاء، عفوا أي نزيل من النزلاء نتكلم عليه أو نقول على حالته أو نقول هو إيه، عيان سليم بيحصل له بيجراله، ما ينفعش. ضيفي وعودي وبسطيهم وفرحيهم بدون أي جرح لأي حد فيهم، حتى لو ده هيطلعك السما السبعة بلاش. فالحاجات الجميلة دي أنا كنت مشاركة فيها. يا رب يوسع علينا كلنا ويرزقنا ويدينا. الفاصوليا دي ملهاش علاقة بالموضوع، أنا كنت جايبة فاصوليا فأنا حطاها على النار بعملها كده. بتجيبي نص مكعب زبدة وتحطيه تقلبي تقلبتين وتقومي جايبة 5 معالق مية بالعدد وتقومي حطاه وتفضلي تقلبي لحد ما تشوفي اللون الجميل اللي انت شايفاه ده. هنرجع تاني للموضوع بتاع الدار، بس خلينا برضو في الأكل بتاعنا عشان هو ده صميم الشغل بتاعنا وصميم الفيديو. تمام. هنا عندنا انا جبت الصاج الجميل الحلو ده، انا اشتريته جديد وقلت والله اول حاجة اعملها فيه لازم اعمل فيه حاجة تكون حاجة قوية جدا. مش قوية انها جلاش، لا، حاجة تكون هتسيب بصمة في قلبي انا، مش لحد، ربنا الاول وبعد كده بصمة في قلبي انا، فرحة وعدم تعب. انا عايزه اقول لكم ان انا لما بصور اي فيديو ببقى مرهقه وتعبانه وممكن اجيب الكرسي واقعد عليه. عايزه اقول لكم ان انا عملت الفيديو ده اقسم بالله ما حسيت وقفتي خالص. انا عندي عظمه شوكيه في رجليا ولا كنت حاسه باي حاجه خالص. حتى المشوار بعيد بعيد جدا في مدينه بدر جوه خالص في الحي المتميز، ورغم كده برضو ما تعبتش الحمد لله. كان الموضوع خفيف، تحس ان انا كنت راكبه ريشه، زي ما رحت زي ما جيت بدون اي تعب. يا رب يا رب، انا عارفه ان ده كان فضلك انت، فضلك ان انت تحسسني ان انا الموضوع بالنسبه لي حاجه عبره كده، حاجه انا ما حسيتش بيها. ليه يا جماعه؟ هقول لكم ليه. عشان اللي يعمل حاجه زي كده لازم يكررها مره واثنين وثلاثه. انت لو اتعثرت يعني اتعثر الموضوع معاكي ما تيسرش في تسويه، حاجه اتحرقت، حاجه باظت، حاجه اتعملت، الموضوع ما كملش، الموضوع انت نفسك ممكن تعملي مره وتكسلي. لكن ان شاء الله ان شاء الله ربنا يدينا الصحه والعافيه ونلاقي ناس ولاد حلال تاني واهل خير تاني واهل بر تاني ونعمل الموضوع ده كتير. يا رب يا رب يدينا ويديهم، وجزاء الله كل خير وجزاها الله كل خير اللي حط وساهم في الموضوع ده. وانا كان ليا الشرف ان انا كمان اكمل واعمل الحاجة بايديا. وطبعا بيقول لك الدال على الخير كفاعله، ونفسي ربنا يديني شوية حسنة صغنونة كده من صحاب الموضوع نفسه. تمام. هنا زي ما انتوا شايفين كده انا كان عندي 3 لفات جلاش، فانا خدت لفتين في الصاج الكبير ده زي ما انتوا شايفين. انتي بين كل راق وراق هقول لكم على فكرة حلوة انا حاطه هنا في السمنة معلقة بيكنج باودر. هتقولي لي ليه يا حبيبه انت رايحه تعملي كيكه؟ هقول لكم اصبروا عليا.
البيكنج باودر مع السمنة أول ما بتدخلي الصاج الفرن بيقب من قبل ما تحطي له اللبن ولا البيض ولا الجبن. لو انت هتحطي جبن على الوش بص تلاقيه ارتفع مرة واحدة وانتوا هتشوفوا ده بعينيكم. تمام. فدي خطوة جميلة، حابة تستبعديها من الوصفة بتاعتك مفيش أي مشكلة، بس أنا عن نفسي بعملها ومحدش بيشتكي منها ومش بتفرق في الطعم خالص خالص خالص. نرجع كده بقى واحنا بنعمل كام ورقة جلاش، نرجع نتكلم تاني ونقول ربنا يوسع عليكم ويديكم وما تنسوش. ولو يعني عايزة أقول لك بصي أنا هقول لك على فكرة حلوة أو وجهة نظر بالنسبة لي. أنا بتكلم معاكم عشان انتوا اخواتي. آه، آه، أنا من وجهة نظري لو أنا معايا 50 جنيه، 50 جنيه وخرجت منها 10 جنيه، فضل وعدل في ال40 جنيه. لو أنا معايا 10 جنيه وفرضنا أنا بقول لكم مثلا وحد واقف بيشتري معايا خضار ومش معاه فكة وجبت حزمة خضرة ب2 جنيه، ال8 جنيه هيكفوني وهجيب بيهم بقية طلباتي. ده وجهة نظري وده اللي أنا ماشية بيه. وعايزة أقول لكم قسما بالله قسما بالله العظيم بيعدي عليا أيام فوق الوصف والخيال، وبستر ربنا عليا وبكرمه عليا الحمد لله بتعدي وبتبقى زي الفل. ولو راحت ال10 بقوم الصبح بلاقيها 20، ولو راحت ال20 من ال100 بقوم تاني يوم الاقي خير ربنا جايلي والاقي ال200 جنيه جايالي. ازاي؟ الله اعلم، هو وحده اللي علم بكده. وقفات كتير في تعبي وفي اللي انا فيه بيجي عليا اوقات قراري بيقف، ما بلاقيش اجيب الجرعة بتاعتي، وربنا يخلي حبايبي واهل الخير ده لا هو عيب ولا حرام. وتو ما بقول انا عندي جرعة بلاقيهم بيقولوا لي يا حبيبة انت تو ما بتتصلي وبتقولي انا عندي جرعة، احنا ما بنعرفش يعني بتتيسر ازاي. فده بقى كرم ولا مش كرم؟ ايه رأيكم؟ انا بكلمكم على حاجة شخصية بتاعتي، انا ما بكلمش على حد وما بحبش اتكلم على حد. انا بقول لكم اللي بيحصل لي انا، هو ده فعلا اللي بيحصل لي. فالحمد لله فضل وعدل من عند الله، كرمه كبير عليا وستر كتير عليا. بابا قاعدة من غير شغل وما عنديش شغل، ممكن اقعد بالاسبوع بال10 ايام ما اشتغلش وربنا بيسترها. ليه؟ من الصغنن اللي انت بتعمليه حبة على حبة على حبة على حبة يقوم ربنا مديك العوض اللي انت مستنياه. يلا نرجع ونتكلم تاني، مش هنخش في تفاصيل. هنا انا خلصت الجلاش بتاعي، لسه هنحط ورقة تانية. اوعي تقطعي الجلاش، اوعي وانت دهناه سمنة من فوق، ممنوع، غلط. ليه؟ اولا ايدك هتتبهدل، ثانيا الرئات بتاعتك هتجري منك، السكينة مش هتطلع مظبوطة، مش هيبقى فيه حاجة كويسة. تمام. اهو زي ما انتوا شايفين كده عندي هنا الورقتين اللي اتقطعوا. احس ايه المكان الفاضي او ايه المكان اللي ما فيهوش مثلا ارتفاع عالي، اي قطعة عندي مقطوعة احط في الاماكن اللي حاسة ان هي واطية شوية. تمام. زي ما انتوا شايفين كده بدي الفرشة دي جميلة جدا، ما تعمليش بالمعلقة، اعملي بالفرشة عشان ما تهدريش سمنة كتير وفي نفس الوقت الاكل بتاعك ما يبقاش تقيل. اصل مش بكتر السمنة ولا الإدام اللي انتي بتحطيه، لا، كل حاجة بالمعقول وكل حاجة بالترتيب. تمام. بصي انا كل مرة بفكري وبنستيكي اوعي تقفي لحد كده وتفصلي الفيديو، ربنا هيزعل منك، لان الفيديو ده فيديو خير وانا مش بعمله علشان القناة، ومش بعمله علشان خاطر اجيب مشاهدات، ومش بعمله علشان خاطر اطلع بالقناة، والله ابدا، والله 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 وحياة الشدة اللي انا فيها انا ما بعمل كده علشان خاطر حاجة. بس انا حبيت اني يعني اوصل وجهة نظري للي قدام مني. تقولي لي مالكيش دعوة، انت ايه دخلك، خليكي في اللي انت فيه، اعملي وما تقوليش لحد.
اقول اجري على الله. انا قلت سواء بقى طلع غلط طلع صح، انا حبيت ان انا اقول لكم، يمكن لعل وعسى الاقي حد يكون عنده فكرة حلوة ويعرف احنا بنتكلم على ايه بالظبط وعلى المكان ايه بالظبط. يعني ربنا يسامحني والنبي، يا رب تسامحني والنبي. ساعات بتبقي ماشية في الشارع وبتلاقي الناس اللي هم في الشارع. يعني انا حصل لي موقف، يعني سبحانك يا رب. كان في موقف حصل، حد وقف قدام مني طلب حاجة، اللي ربنا قدرني عليه اديتهوله، وكان الشخص ده تعبان جدا وماشي بيتسند وماشي مش قادر، يعني ماشي بعصاية على اساس ان هو اعمى وتعبان وحاطط قسطرة وحاجة، ربنا يعني يعافينا. انا قصاد يعني كده، حتى ولا انا مش معايا والله، لو ماشية ب5 جنيه هقسمها، لو معايا 10 جنيه هقسمها، لو معايا 20 جنيه هقسمها. فربنا قدرني على اللي عملته وخلاص، زي ما بعمل ولو بالقليل. اوعى تكوني فاكره ان انت لما هيحصل كده وتقومي حاطه القله هيقول لك ده انت كان لا. لو اللي انت اديتيله مش مقدر، فاللي فوق مقدر قوي قوي قوي، وعارف انت عملتي ايه، عارف في جيبك ايه، وعارف معاكي ايه، وعارف انت عملتي ايه. وشوفي بقى طول ما انت ماشيه الخير والبركه والستر والفرحه، طول ما انت ماشيه كده هيديها لك. كفايه ان انت بتبقي في مشوارك رجعتي بالف خير وسلام، ده بالدنيا كلها. تمام. انا هنا قطعت الجلاش وبحط بقى السمنه على الوش بعد ما قطعته. افاجئ لك يعني افاجئ اقول لكم ايه، بعديها بالظبط كنا احنا بقى ماشيين في شارع زحمه بنشتري طلبات وحاجات، بعديها بساعه بالظبط واحنا مروحين لقينا الراجل ده رافع العصايه ماشي بيمد زي اي انسان طبيعي، لامم القسطره وحاططها في جيب الجلابيه وخلص شغله على كده. فربنا يسامحني والنبي يا رب تسامحني، مش في بعض الناس ان ممكن حد يقدر يعمل معاهم في الموضوع ده. فانت بقى تشوفي وتفكري وتقولي ايه اللي اقدر اعمله ويستحق، ايه اللي اقدر اعمله ونلاقيه يصلح ويبقى كويس. انا جيت بقالي فترة كده بتفرج على الفيديوهات بتاعة دار زهرة مصر، وكنت معجبة جدا جدا بمدام سمر نديم، وحسيت ان هي بتعمل عمل عظيم. يعني بحط الناس اللي عندها دول في مقام امي. فحسيت ان الموضوع حلو، ومره في فيديو لقيت نفسي بتفرج كل يوم، لقيت الموضوع عجبني. في ناس كانوا جايين بيعملوا عندي اوردر اكل، ناس اعرفهم وبيتعاملوا معايا يعني بقالهم فتره طويله كمان. فكنا بنتكلم ونقول كذا كذا كذا، فانا عندي موضوع وعايزه اعمله. قلت له ايه رايكم في مكان كذا كذا كذا، والمكان ده انا مبهرة بيه جدا وحلو جدا يعني انا مستبشرة خير. قالوا لي خلاص احنا عايزين مقدار كذا. قلت لهم تمام، ادوني الفلوس. وطبعا بقى انا زودت وكملت وحطيت، وربنا رزقني بحد تاني وحط وربنا رزقني بحد تاني وحط ولو قليل، المهم ان احنا عملنا موضوع كبير. فيا رب يوسع علينا وعلى أمة المسلمين أجمعين. متبخليش على نفسك بساعتين 3 10 ساعات اقفي فيهم واعملي حاجة تبسط وتفرح حد قلبه يكون مكسور وتعبان. ربنا يجبر بخاطركم ويكسر قلبكم ويدخل دايما الفرحة عليكم في بيوتكم وفي قلوبكم لولادكم والأعز مليكم يا رب. خلصنا اكلنا زي ما انتم شايفين كده، استجدبع وما اقولكوش احنا راجعين تاني للموضوع، بس هقول لكم انا بعمل ايه. طبعا الزن واقف على دماغي، واقف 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 واقف، وعايزين يتغدوا. انا مش عامله الاكل ده من الموضوع خالص، الاكل ده لوحده. تمام. طبعا انا مش هيبقوا هيتجننوا لما انت تكوني تعملي جلاش في اليوم ده وما تعمل لهمش. فطبعا كنت عامله حسابي ان انا لازم اعمل لهم. عملت الساج الصغنن ده، وبرده كان منه بسم الله ما شاء الله كلنا اخواتي وامي وعيالي وكانت هيصه. وبرده بقول لكم تاني، مش من الموضوع ولا فلوس الموضوع
ولا فلوس الوجبات خالص، دي حاجة لوحديها. الجبنة اللي انا مطلعاها دي جبنة الحمد حلوة قوي، في منها كامل الدسم وفي منها بزيوت نباتية. وعندي هنا السمبوسة، وعندي جبنة جبنة رومي. وكنت بقول لسلمى كنت جايبة كمان جبنة شيدر، وعلشان خاطر اعمل ميكس جبن للسمبوسة. طبعا انا عملت الجلاش بلحمه مفرومه. نوعي بقى، يعني ما تعمليش كله جبن، ما تعمليش كله لحمه، لا حاولي ان انت تنوعي بقى، ايه عندك كذا طعم في الحاجه اللي انت عاملاها. تمام. هنا بصوا زي ما انتم شايفين كده انا بلف السمبوسك اهو، ولا تجيبي دقيق ولا ميه ولا تعملي، انت بتعملي الظرف بتاعك او بتعملي الحجاب بتاعك، وتيجي في الاخر تقومي مدخلاه في حرف السبعه بتاعت المثلث. هتشوفوني انا بعمل ايه. ايدي والله يا جماعه اقسم بالله العظيم انا ما في بين كل وجبه ووجبه انا قاعده بعمل السمبوسك اهو زي ما انتم شايفين كده، واقوم مدخلاها. ولا تحطي ميه ولا تحطي دقيق، عفوا والله معلش حقكم عليا، ولا تحطي اي حاجه. بين ما بقى اعمل حاجه واقوم اعمل حاجه تانية، ايدي على طول على الحنفيه اقسم بالله العظيم. لان طبعا لازم دي امانه، ولازم تحافظي على الامانه دي. نفسك زي ما انت ليكي نفس ونفسك حلوه بتحبي الحاجه تكون نضيفه، لازم كمان انت تعملي كده في اي حاجه تعمليها لاي حد. وانتوا عارفين ده المعتاد بتاع شغلي، وهو ده اللي انا بعمله. برضه عملت شوية سمبوسة كنت جايبة لفة لوحديها حطها في الفريزر. برضه صمموا ان انا نفكها على بخار مية كده، وفكيناها من التلج اللي هي فيها، وعملت لهم شوية. ده الحاجة اللي انا عاملاها، اديني قفلتها في علبة اهو، علشان ده قبل اليوم التجهيز بيوم، قبلها ليلة بالليل وانا خارجة الصبح. فحطيتها في التلاجة وقفلت عليها عشان اقلي الصبح. ودي السمبوسك اللي احنا هنتغدى منها. معلش هو كله دخل في بعضه، بس انا واقفه بعمل كله في وقت واحد، فانا مش هافصل ده، مش عارفه بصراحه افصل من الفيديو واطلع الحته دي من الحته دي. انتوا عارفين ان انا لسه خايبه فين في المونتاج. تمام. هنا اهو بقليها كانت جميله حلوه، والجوده بتاعتها حلوه. بس بقى اللي بسم الله ما شاء الله الحبايب اللي كانوا بيعملوا معايا، الحاجه كانت بتعمل معايا ما كانتش عارفه تقفل الظرف كويس، فكانت فتحت منها. هنا بقى ديكوا شفتوا الجلاش كان عامل ايه، زي الفل واترفع. كنت مستنيه بس الوش بتاعه يحمر. ده برضو الجلاش بتاعنا. تمام. هنا في ناس دخلت عليا وانا قاعده بعمل الاكل، اخويا ومرات اخويا. طب الاكل مش هيكفي، اعمل انا ايه؟ كان عندي كوبايتين كبار لبن، مسكتهم حطيت معلقه زبده ومعلقه دقيق وعملتهم بشاميل، ورحت حط عليهم كوبايتين اللبن، ورحت جايبه ب10 جنيه جبنه كريمي من عند اللبان، جبنه قشطه، وقمت حطاهم عشان تديني نفس الطعم بتاعت اللهم صل على سيدنا محمد، الكريمه اللباني. تمام. ورحت مقلباهم زي ما انتم شايفين كده، ورحنا حاطين عليهم شويه جبنه موتزاريلا، ورحنا ايه مقلبين كله على بعضه على بعضه، وحطيناها في الفرن وهي سخنه. تمام. نرجع بقى اللي احنا كنا بنقوله. بصوا يا جماعه، انا رحت الدار، ولا سلمت على لا سلمت وبصت، لا قعدت مع حد الا لما هم طلبوا مني، ولا صورت مع حد غير صاحبة الدار ولا هي كانت بتصور معاها، وهي نادت عليا وقالت لي تعالي نتصور مع بعضين. ما احبش ابقى متطفله على حد، لازم تكوني رايحه بأدب وبأخلاق. انا مش بتكلم لا سمح الله على حد ولا بشتكي من حد، لا انا بتكلم على نفسي. لازم تكوني عندك حرص جدا ان انت لما بتتكلمي مع الناس دي بتتكلمي مع ناس، في ناس منهم تعبانة، في ناس منهم مريضة، عندها شوية اكتئاب او حالة نفسية. في ناس ممكن حابة تتكلم معاكي وناس مش حابة تتكلم معاكي. صراحة ربنا الله يعين دكتورة سمر على اللي هي فيه، مستحملة كتير جدا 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 جدا. اديكم انتوا لو بتشوفوا فيديوهاتها هتلاقوها مستحملاهم
يعني بدرجة كبيرة. احنا كمان لازم نستحمله ولازم نحطهم على راسنا. لازم كل واحدة فينا تعرف ان دي ممكن تكون امها، فلازم نتعامل مع الناس دي بحرص وبحب و... ونحسسهم ان لسه الدنيا بخير، ان حتى لو ليهم حد بحهم وسابهم، فاحنا ان شاء الله بكرة ربنا يعوضهم زي ما عوضهم بالست الكريمة ديت وفتحت لهم بابها واستقبلتهم. احنا كمان لازم نكون تحت امرهم في اي وقت. هنا بقى حبيت ان انا اعمل حاجة حلوة، ما انتوا مش هتعملوا الغدا ومش هتعملوا حاجة حلوة. رحت ضربالي حلة رز بلبن. الرز ابو لبن يا جماعة، انا عملت كوباية رز كبيرة من اللي هي الشرب بتاعت المية، على بسم الله ما شاء الله الله اكبر 3 كيلو لبن. عملوا لي حوالي 25 علبة، ومروان ومليكة حطت لهم كل واحد طبق صغنن كده عشان يدوقوا. ما عملتش رز بلبن لولادي، اسفه، لان انا كنت قبليها ب4 ايام عامله لهم، فقلت لهم انتوا لسه ما توحشتوش، ده كان عندكم وانتوا كلتوه بسم الله ما شاء الله. هنا بقى عندي الرز بتاع الكبسه، انا مش هعمله ببصل. تمام، انا حطيت كيس اللي هو باب الشام، الخلطه بتاعت الكبسه السعودي. تمام، حطيته، حطيت معلقتين سمنه كبار، ورحت حط عليهم الكيس بتاع الخلطة، ورحت اول ما ريحته طلعت كده على طول رحت حاطه الرز بتاعي. الرز البسمتي انا بنقعوش، جربيه من غير نقع هتلاقيه حلو جدا جدا، ومش هيبقى طري جدا معاكي. حتى لو هو بات وحبيت ان انت تديله تنسيمه ميه اكنك لسه عاملاه، غير الرز المصري بتاعنا بيبقى ماسك في بعضه، ده ابدا، ده بيفضل زي ما هو. حابه ان انت تخففي اللون بتاعه وتاخدي نص كيس بتاع باب الشام يبقى فاتح ويبقى عندك لون زعفران، وتديله نقطات بسيطة كده، هيديكوا لونين في بعض زي اللي بيعملوه في حضرموت، وبيبقى جميل جدا جدا جدا. هنا انا زودت الرز مية سخنة عشان يغلي بسرعة وما يبوش مني. تمام، هنا تقريبا ده كان الصبح، كنت انا بقى ايه، كله نايم ومحدش لسه قام يعمل معايا حاجة، فماسكة التليفون بصور بايد وبشتغل بالايد التانية. كان الكلام ده 8 الصبح، وانا المفروض اخلص واقفل على اذان الظهر علشان خاطر انزل من البيت الساعة 12. كنت عايزة اصلي وربنا قدرني وصليت الظهر ونزلت، وبقيت خايفة من المشوار لان كان ميعادنا هناك الساعة 3. الساعة هناك 3 بتبدأ الزيارة او 3 الا، بس انا رحت لقيت كنا 3:10، كان في ناس، وتقريبا بتخلص الساعة 7. تمام، هقول لكم انا كنت فين والعنوان كان ايه بالظبط قبل ما الفيديو يخلص معايا. هنا انا مسكت العلبة بتاعتي، حطيت الرز البسمتي، وكمان هجيب الفراخ من الفرن. انا كنت خلصت الصينية اللي فيها الوراك. عودي نفسك ان انت لما تيجي تعملي افصلي الوراك عن الصدور، لان الوراك بتاخد وقت اقل من الصدور. تمام، بس كان فايض هنا وركين، رحت حطاهم في الصينية التانية، وقلت اما اطلعهم وادخل بقى ايه الصدور تاخد وش. اللهم بارك، بألف هنا وشفا، بألف هنا وشفا، بألف هنا وشفا، مطرح ما يسري يمري. وانا بتكلم لان برضو الحاجة مش بتاعتي، فواجب ان اصحابها كمان يعرفوا انا عملت ايه. تمام، انا لو عاملة حاجة لوحدي اقسم بالله العظيم وديني وما اعبد، والشدة اللي انا فيها والشدة اللي انا فيها اني ما اقول، بس دي امانه جاتني فلوسها، لازم الفلوس تبقى معروفه انا عملت بيها ايه، ده حق. تمام، زي ما انتوا الدكتوره سمر برضو قالت اني انا كنت رحت وعملت الوجبات دي، ويعني علت من شأني قدام حبايبها ونزلائها اللي موجودين في الدار. ليه؟ عايزه تعرف ان هي جت ووصلت لها امانه، وهي وصلت الامانه لاصحابها. فانا دي كانت فلوس وحد امني امانه او كان جايب طلباته ديت وانا عملت له، بالتاكيد لازم يشوف انا عملت ايه، كلت منها ولا لا، جهزت منها ولا لا، راحوا ل20 وجبه ولا ما راحوش، قلت منهم حاجه ولا لا، زي ما انتم شايفين كده. انا رحت فين؟ انا رحت دار زهرة مصر، دار زهرة مصر اللي فتحاه دكتورة سمر نديم. دوت فين؟ دوت في مدينة بدر، في
في الحي المتميز بوابة 2. ويا رب يجعلنا نلاقي ناس ولاد حلال يدونا تاني ويجيبوا لنا تاني ونعمل تاني ونودي تاني. هم طلبوا مني عايزين ياكلوا فطير مشلتت، وانا وعدتهم ان انا ان شاء الله على اول الشهر هعمل الفطير المشلتت وهوديه لهم، وده ربنا يقدرني ويكون مش هتكلم ان شاء الله. هنا خلصت. انا حطيت 3 سمبوسك وحطيت الرز وحطيت الفراخ، اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وكنت بدي وش للجلاش في الفرن، ودلوقتي هنقطعه وهوريكم انا عملت ايه وحطيت ايه وقفلنا ازاي وبسترنا الاكل ازاي، لان طبعا رايحه بمواصلات، انا مش معايا عربيه، فكنت رايحه بمواصلات، فحبيت ان انا امن الحاجه علشان الحاجه ما تتبهدلش وتقع على بعضيها. تمام. فان شاء الله ان شاء الله حتى هم كمان صوروا فيديو وانا موجوده هناك، وولاء كانت بترقص مع دكتوره سمر وكانوا مبسوطين وكانوا فرحانين. انا ما كانش ليا تدخل في الموضوع ده وما كنتش حابه، لان انا مش حابه، انا بطلع الاكل في القناه بتاعتي عشان انا بعمل اكل، بقول انا عملت اكل لحد عشان الناس اللي مديني الامانه دي اعملها واوصلها لحد يعرفوا ان انا فعلا عملت، وهو ده اللي هم كانوا قاصديني بيه، وان هم دول ده اللي كانوا عايزين نعمله، والحمد لله بفضل الله اتعمل. ادي كل الوجبات حطيتها على السفرة اهو، بحط الجلاش وبحط السمبوسك وحطيت الحاجة وبقفل، ولا كانت بتحط لي وانا قاعدة على الترابيزة ببستر الاكل علشان خاطر اهو. بتحطي هنا معلقة بين ال يعني القسمة بتاعت التقسيمة بتاعت الطبق، بتحطي معلقة اهو زي ما انتم شايفين علشان تكون طبعا باينه، وتبستري الطبق بتاعي. الاكل كله زي ما انتم شايفين اهو بألف هنا وشفا سخن زي الفل. واد الرز حطيته على بعضه برده بسترته عشان نوصل بيه بالسلامه، ودعونا نروح ونيجي بألف خير وسلام. انا رحت مشواري الاول زي ما انتم شفتوني هنا، انا كنت خلصت ورجعت بألف خير وسلامه، رجعت مولوده من اول وجديد. حسيت ان انا قلبي اتشرح، حسيت ان انا انفرحت. بالله عليك، بالله عليكي، وحياتك وحياة ولادك وحياة ربنا اللي احسن من اي حد، شوفي الفيديو للاخر وشجعيني واعملي لايك واكتبي دعوة حلوة، وان شاء الله ربنا يجمعنا كده على طول دايما في الخير يا رب، يكتبها لنا ويدينا ويرزقنا ويوسعها علينا، ونعمل بدل 20 200 و2000. واشوفكم على خير في فيديو جديد، واوعوا تنسوا، اوعوا